السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ان شاء الله فيديو جديد وتحفيزي طبعا، عشان خلاص يعني فاضل اقل من اسبوع يعني على رمضان. انا مكنتش هنزل الفيديو ده والله، بس حبيت ان انا انزله، يمكن اي حد يشوفه ويتشجع، حد كان كسلان زي كده ويتشجع. قبل ما ابتدي الفيديو اعملي لايك للفيديو، واشتركي في القناة لسه مشتركتيش. انا المطبخ عندي خلاص الحمد لله خلص. كانت اخر حاجة عملتها هو الشفاط اللي هتشوفي الفيديو ده والبوتاجاز، بس عملتهم بقى ايه يعني تنظيفة محترمة كده. نضفت الشفاط. طبعا لما بيكون حاجة كده فيها دهون لازم تعملي حسابك ان انتي تستخدمي حاجة تساعدك عشان ايدك ما تتعبكيش يعني. فانا استخدمت سيترس، جميل قوي يعني. ساعدني جامد. يا دوبك بس برش. طبعا ناس كتير قوي عارفة سيترس وبتستخدمه، وفي ناس ما تعرفوش. الفيديو ده كفيل ان هو يخليكي تجيبيه. انا تاني مرة اجيبه الصراحة، اول مرة جبته وكنت قلقانة منه قوي لا يبوظ لي الستانلس لا يبوظ الالمونيا. بس الصراحة جميل، لان انا استعملت قبل كده باور. اول ما نزل باور استعملته. رشيته على الازاز بتاع البوتاجاز، في حته ألمونيا كده بقع الحته الألمونيا دي وخلى شكلها وحش قوي. فسترس لا، ما بيعملش كده. بتستخدميه على الألمونيا، على الستانلس، على الفرش، على كل حاجه. عايزه اقولك ان انت لو عندك مثلا القمصان الرجالي دي بتبقى اللياقه بتاعتها ساعات بتبقى ايه يعني بايظه شويه، ما بتنضفش قوي. جربي كده تحطي سترس عليها، هترجع بيضة قشطة. ده للابيض، معرفش بقى للالوان نظامها ايه، بس للابيض عن تجربة يعني. بتطلع بتنضف اللياقة جدا، بتخليها يعني ايه بدل ما تدعكي وتنقعي والكلام ده كله، لا انتي بترش رشة كده وبتنضف الياقات والحاجات البيضة يعني. وعلى الفرش جربته وعلى المراتب جربته، جميل الصراحة وبيجيب من الاخر يعني في التنظيفات. زي ما انتوا شايفين كده، انا الشفاط عندي الصراحة كان متبهدل قوي يعني، اول مرة اسيبه المدة الطويلة دي وما عملهوش. فلما قلت خلاص هعمله، لا جبت سترس عشان كان خلصان من عندي فجبته. والصراحة بقى اول ما بيخلص بجيبه. ونضفت بيه برضو البوتاجاز، نضف معايا البوتاجاز حلو يعني. زي ما انتوا شايفين كده الشفاط كان ايه وبقى ايه. عايزه اقول لكم بقى ان انتوا قبل ما تبتدوا في اي حاجه، في اي تنظيفه او اي حاجه، اهم حاجه لازم تكونوا مخلصينها هو المطبخ. مواعين بقى، اكل، تنظيفه كده سريعه في المطبخ. بتفرق جامد قوي في ان انت مثلا لما تكوني هتخلصي بقى في اي وقت. حتى لو اتاخرتي في الحاجه اللي انت بتعمليها دي، ما تكونيش شايله بقى هم المطبخ وان انت تنامي وتسيبيه. لان الواحد الصراحه بيخلص اي حاجه بيعملها في البيت ويبقى خلاص مهلك. فخلصي اللي وراكي في المطبخ، اهم حاجة المطبخ يعني الصراحة. بالنسبة لي هو اهم حاجة تتعمل الاول، بعد كده خلاص اي حاجة تانية سهلة. هنا بقى في الفيديو ده انا قلت ايه، امسك الحاجات الكهربائية اللي في المطبخ، يعني البوتاجاز، الشفاط، الكاتل انا لمعته من بره كده على الناشف، بس يا دوبك حطيت حبة صابونة على الفرشة دي وبليتها حبة صغيرين جدا. يعني كنت خايفة لا يبوظ، يعني ما ينفعش نجيب عليه مية كده المية تخش جواه لا يبوظ. فنضفته من بره ولمعته، ومن جوه بقى ايه حطيت مية ومعلقة كبيرة بيكربوناتو وملح ليمون وخل. هيخلوه يعني بيلمع. الكاتل عندي بيعمل رواسب بيضة في الأرضية بتاعته كده، فبضطر ان انا كل ما اجي استخدمه اروح ايه دعكاه من جوه بالسلكة او بأي حاجة. بصوا بقى بيلمع. هنا بقى ايه رحت شايله العيون بتاعه البوتاجاز، وبالميه السخنه اللي هي المغليه اللي في الكاتل دي بالبيكربونات وبالملح الليمون وكله، رحت حطاها على عيون البوتاجاز. عيون البوتاجاز عندي كانت ضايعه، فكانت محتاجه تنظيف محترم. وحطيت كلور وحطيت مسحوق. وجيت هنا على البوتاجاز برضو، البوتاجاز عندي مش قوي يعني، مش متبهدل قوي، بس ايه قلت ايه يعني اظبطه كده عشان دخلت رمضان. عملته بالسترس
برضو يعني بيطلع الدهون في ثانية بتاعة البوتاجاز. ايا كانت قوة الدهون سيترس بيطلعها. واعمل كمان الفرن من جوه. شايفين الحتة الصاجة اللي تحت الارضية بتاعة الفرن اللي تحت خالص، اللي تحت الصاجة اللي انا هشيلها دي، نفسي يعني كان نفسي بجد، كان عندي امل ان هي تبقى نظيفة فلة. بس اولا ما قدرتش ادعك اكتر من كده، كانت ايدي خلاص يعني اتهلكت. ثانيا السيترس ما طلعش قوي لان الدهون طبعا دهون سنين. فان شاء الله عايز اشوف منظف قوي اقوى من سيترس واجيبه واظبط بقى الارضيه بتاعه الفرن دي. وكمان كنت خايفه للشعله بتاعه الفرن تتاثر باي حاجه تضعف، تتكتم كده، فمرضتش ازود دعك او سيترس في الارضيه دي. عملت رشيت بس في الجناب، ومن جوه كده في الظهر بتاع الفرن ما كنتش طايله الصراحه ان انا اعمله، فسيبته كده، ايدي كانت طايله جوه. وبرضه رشيت على الشبكه دي، كانت محتاجه برضه انها تتنضف، والصاجه اللي تحت كان مدلوق فيها حبه زيت يعني وكده رحت رش عليها برضه. انا طبعا الفرن من جوه ده الصراحه يعني ما بعملوش دايما، بس لما بحس ان هو خلاص محتاج يتعمل بعمله. هنا رشيت وشويه طلع دهون، بس الصراحه ما كانش عندي قوه ان انا ادعك اكتر من كده. استكفيت يعني لحد كده نضافه في الفرن. انا اصلا كان اهم حاجه عندي الصاجه بتاعه الفرن والشبكه والازاز، بس كان هو ده اللي فارق معاه ان هو ينضف ويبقى شكله يعني كل الدهون اللي فيه تطلع. الحمد لله المطبخ عندي بقى فل. حتى البوتاجاز من تحت البوتاجاز نظيف، ومن تحت الغسالة عندي احطها جنب البوتاجاز. انا كنت شدهم من فترة قريبة لما كانت الغسالة عندي بتتصلح، شدتهم ونضفت تحتهم ونضفت السيراميك اللي وراهم يعني وخليتهم زي الفل. كان تحتيهم برضو بلاوي كده. فانا مرتاحة نفسيا، يعني انا مرتاحة عشان عارفة ان الدنيا نظيفة من جوه قبل ما تكون نظيفة من بره. دي راحة نفسية كبيرة قوي ليا. لما بتكون الحاجة فعلا نظيفة ومن الأعماق، يعني الحاجة من تحتها تكون نظيفة، دي بالنسبة لي الصراحة هي الراحة النفسية الحقيقية. زي برضو الحركة دي راحة نفسية ليا، ان انا شلت الازاز بتاع الفرن ونضفته، وبقى بيلمع كده وقمر. الحركة دي برضو جميلة اوي، اعملوها يعني البوتاجاز كده تحسوه جديد. لان الدهون برضو يعني انا اتفاجئت ان الدهون من ال من ال من الازاز يعني داخله من جوه الازاز، يعني مش من بره بس، لا من جوه كمان، مش عارفه ازاي، الله اعلم. بس نطفت الحمد لله، كانت حاجه بسيطه برضو والازاز بقى بيلمع كده والبوتاجاز بقى بيلمع. عايزه اقول لكم على حاجه، ان انا اول مره اتفرج على روتينات يعني الصراحه قلت ايه ده، يعني ايه ناس تصور وهي بتروق؟ طب يعني انا هستفاد ايه؟ طيب طب يعني ما بيتكسفوش؟ ما ازاي جات لهم الجراءة؟ هي ما فيهاش حاجة، بس مش عارفة يعني كان بالنسبة لي يعني موضوع كبير قوي ان انا لا، انا عمري ما فكرت اصلا، يعني اول ما اتفرجت عمري ما فكرت ان انا في يوم من الايام ان انا اعمل قناة واعمل روتينات تنظيف واعمل اكل وانزله والكلام ده كله. بس بعد ما بقيت اتابع ولقيت ناس فعلا بتنظف كده بطريقة كويسة هتحببك في ان انتي تقومي وتنضفي، بقيت اتشجع فعلا. اوقات بيجي عليا وقت ان انا مش قادرة اقوم من مكاني، كل حاجة حواليا عايزة تتعمل وانا مش بقوم، كسل بقى ما تعرفيش.
همدان، تقعدي تتفرجي على الحاجة كده ومش قادرة تقومي لها. فلما بقيت اتفرج على روتينات نظافة بقى من على الوش كده، او نظافة كده من الاعماق كده، بصراحة انا بقيت اتشجع جامد قوي. فلما ابتديت القناة قلت هعمل اكل بس حسيت ان الاكل بس يعني ايه، هو كلنا بناكل كلنا بننضف، يعني دي حاجات طبيعية يعني في يومنا. بس حسيت ان روتينات النظافة بتفرق مع الناس زي ما هي فرقت معايا في يوم من الايام، ان انا دايما بيتي يبقى نضيف، وفي نفس الوقت برضو ما اجيش على صحتي فرقت معايا ان انا برضو ما سيبش مثلا يعني ما سيبش مواعين في الحوض وابقى وانام، ما سيبش المطبخ متبهدل وانام بعد مثلا اكله. في الروتينات دي صراحه انا اتعلمت الحاجات دي وبقيت اعملها واطبقها. على الاقل لو مثلا تعبانه وهلكانه بقى ونزلت رحت السوق مثلا وطلعت وعملت حاجات في الشقه ووقفت عملت اكله خدت مني وقت في المطبخ، على الاقل لازم اغسل حبه المواعين اللي طلعوا من الاكل. وحاجه فيا انا بعملها يعني، دي انا كده من قبل ما اتفرج على روتينات ومن قبل ما اعمل روتينات والكلام ده كله، انا وانا بعمل الاكل معلقات وسخت اغسلها، طبق خلاص خلصته اغسله. دي انا بعمل كده وبتفرق معايا جامد اوي. بعد ما بخلص خلاص خلصت الاكل مفيش مواعين، خلصنا الغدا فطار غدا اي حاجه، هما بس الكام طبق اللي استخدمناهم في الغرف وخلاص. يعني دي حاجه فيا الحمد لله اللهم لك الحمد. يعني ايه، على طول بغسل الحاجه كده، الحاجه اللي محتاجه تتشطف كده على طول كده بشطفها. حقيقي حقيقي يعني فيديوهات الروتينات دي بتشجع جامد قوي، بتحمسك مثلا، بتخليكي مثلا بتعلمك طريقة تنظيف جديدة. انتي ممكن تكوني بتنضفي حاجة عادي، او ممكن تكون مثلا حاجة عندك ما بيجيش في بالك ان انتي تنضفيها او بتنسي ان انتي تنضفيها. فلو شفتيها في فيديو، ايه ده، طب انا ما بنضفش الحاجة دي، تقومي منضفاها، بتضيفلك يعني بتضيف لبيتك. طبعا في ناس هتقول ازاي يعني ما كلنا بننضف ولا وكلنا بننضف كل حاجة. لا طبعا كلنا بننضف كل حاجة، بس فعلا في حاجات فعلا بتسقطي ان انتي تنضفيها. يعني زي فرن البوتاجاز ده، انا كنت ساعات بسقط ان انا انضفه. يعني حاجات فعلا. الغسالة مثلا، الغسالة انا كنت ما بعملهاش دورة خل، بقيت اعمل لها دورة، كنت بنسى اعمل لها دورة خل، بقيت اعمل لها دورة لما شفت الفيديو كده بقيت اعمل لها دورة خل. وبيفرق في الغسالة، بيفرق في انها تبقى كويسة ما يجرالهاش حاجة. في نظافة الغسيل بتفرق. فانت اللي هو حاجات كده حقيقي انت ما يجيش في بالك ان انت بتنسي ان انت تنضفيها، ولما تشوفيها في روتين، ايه ده انا ما بنضفش دي ليه، وانا ليه بنسى اعملها مثلا يعني. زي ما انتم شايفين كده انا كنت خلصت بقى الفرن وشفتوه كان عامل ازاي وبيلمع ازاي وشكله يعني مبهج قوي. ما كانش فاضل بقى غير يعني فوق كده البوتاجاز من فوق، وفاضل العيون والطرات بتاعه البوتاجاز، ويبقى كده خلاص البوتاجاز بقى زي الفل مش محتاج اي حاجه. يا ريت بقى ما نطبخش عليه لحد رمضان. والله الواحد بعد التنظيفات دي كلها بيستخسر يطبخ، بيستخسر يقعد على الكنب حتى بعد ما نضفه من كتر التعب اللي هو تعبه في الحاجة وهو بيعملها. يلا الحمد لله ان فينا صحة وبنقدر نعمل حاجتنا، الحمد لله اللهم لك الحمد. بصوا بقى انا الخطوة دي انا على طول بعملها الصراحة، يعني ما بحسش ان البوتاجاز نضيف 100% غير لما بعمل البوتاجاز من بره الفرن والواجهة بتاعته يعني. الصراحة يعني ما بديهوش فرصة ان هو يتبهدل خالص. بعمله على طول من بره كده. تحس ان البوتاجاز كده بينور في المطبخ.
بس كده يعني يعتبر يعني انا كده خلصت البوتاجاز خلاص. الطرات بقى انا دايما بعملها بالفرشه دي، قلت لكم كذا مره ان الفرشه دي حلوه قوي في الطرات بتاعه البوتاجاز، هي حلوه في حاجات كتير الصراحه. فعملت بيها استخدمتها واستخدمت معاها اللهلوبه. الهلوبه حلوه بتلمع وبتنضف وبتدي ريحه حلوه لان هي ريحتها حلوه. وعملت بقى جبت بقى دول بعد ما اتنقوا حبه حلوين قوي، جبتهم وعملتهم بالسلكه الخشنه ومسكتهم واحده واحده كده وقعدت ادعك فيهم. نتفوا برضو بقوا كويسين، بس برضو محتاجين ايه، محتاجة انقعهم انا حبة كمان يعني. حاساهم لسه يعني ما وصلوش للنتيجة اللي انا عايزاها. بس كده خلصت بقى، هحط العيون بتاعة البوتاجاز وهحط الطرات والحمد لله كده خلاص خلصت المطبخ كله. ويا رب يكون الفيديو عجبكم وتتشجعوا ان شاء الله وتقوموا تخلصوا اللي وراكم. اشوفكم باذن الله في فيديو جديد وروتين جديد. مع السلامه.